رسالة إلى الكلب راشد الغنوشي. يا راشد، تفكر روحك وقت اللي كنت معلم في قصر قفصة في مدرسة 4 ديسمبر، تتفكر ولدك في الحرام اللي جبته من اليمنى سباجيتي اللي توا تسكن في حمام لنف في الشعبية، ولدك منه اللي توا معاك في النهضة، اللي جاب ولاد في الحرام واللي ضرب الناس بالما فرق. هذا عمره ولا يكون شيخ، هذا ما يكون كان أسقط عباد الله. نقول لك توا تجبد، تجبد أنت والأزلام متاعك، أنت وعصابة الموت متاعك، أنت والهمال الجواعة اللي جبتهم، اللي توا قاعدين يغوصوا في تونس ويصرخوا فيها ويهربوا فلوسهم وكل. عملت اللي عملوه عائلة طرابلسي في 23 سنة، عملته أنت عرش آل غنوش وآل العريض وآل كذا في 23 شهر. ما تحشموش تتكلموا على الإسلام والإسلام، أنتم أبعد ما يكون عن الإسلام، أنتم أسقط عباد الله خلقت. لعنة الله عليك وعلى حكومتك وعلى كل ما جاء منك. أنت حطيت بنتك وراجل بنتك اللي هو متزوج في الحرام الساعة، أنت وكان كنت شيخ عمرك ما تعطي بنتك في الحرام، وعمرك ما كنت تهزها الأمير قطر، طحن بها الأمير قطر اللي ساقتي وبش. نعلة الله عليك وعلى اللي جابك وعلى اللي عرف بها تونس بيك.